الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فمرحبا بكم إخواني المشاهدين والمستمعين في قناة تفكر وتدبر، وهذه حلقة بعنوان الإسلام والإتيكيت، أو النبي صلى الله عليه وسلم والذوقيات. فأقول مستعينا بالله تعالى: جميل أن يربي الآباء أبناءهم على الذوق أو الذوقيات أو ما يسمى بالإتيكيت، وأن يربي آخرون أولادهم على العادات والتقاليد، ولا بأس بذلك ما دامت هذه العادات أو الذوقيات لا تتنافى مع الدين. لكن أجمل من ذلك أن يربي هؤلاء وأولئك أولادهم على الإسلام، لأن الإسلام يشمل ما سبق، والعكس غير صحيح. ذلك بأن الدين هو الذي يجلب لابنك الاحترام، ويولد عنده الذوقيات، ويعوده ويلزمه التقاليد، ولا عكس. فلو ربيتهم على الدين كسبت الثلاثة أو الأربعة، كسبت الإسلام والعادات والتقاليد والذوقيات والإتيكيت. ولو ربيتهم على العادات والتقاليد أو الذوقيات والإتيكيت لم تكسب إلا واحدا من أربعة. فيهتم الوالد بأن يعلم ابنه كيف يأخذ العزاء، وكيف يقف في الجنازة، وكيف يرد الجميل، وأنه رجل البيت إذا غاب أبوه يقضي مصالح الأسرة، ويرسله لتلبية الدعوة في الأفراح إلى آخره. وتهتم الأم بتعليم ولدها كيف يلبس، وأن هذا اللون مناسب لهذا اللون، وتهتم بتعليمه كيف يأكل ويشرب، وكيف يتعامل مع الناس فيحترم الكبير، ويقول لهذا يا عم، ولهذا يا خال، وحضرتك ولو سمحت. وتعلمه اللهجة القاهرية لأنها لهجة العاصمة، أو اللهجة التي تستعملها الطبقات المترفة. وكل هذا جميل لا بأس به ولا غضاضة فيه. لكن قد يشب الولد جميل المنظر بهي الطلعة، لكنه خاوي الباطن فارغ الجوهر. فقد ترى شابا دمث الأخلاق في قمة الأدب والاحترام للآخرين، لكنه لا يصلي، ولا يعرف من دينه إلا اسمه، ولا يعرف من القرآن إلا رسمه. وهذه هي المشكلة يا إخواني، أن يخرج لك جيل متمسك ببعض الذوقيات والأخلاقيات والأدبيات فقط، ولا عبادة عنده ولا عقيدة، فيكون حالنا كحال الكفرة، فإنهم متمسكون ببعض العادات والتقاليد والأخلاق ومحافظون عليها، لكن لا عقيدة عندهم ولا عبادة، وإن كان لديهم شيء من ذلك أي من العقيدة والعبادة فهي قليلة وباطلة. أيها الإخوة، قد يظن بعض الناس أن الدول الأوروبية وتحديدا فرنسا هي من اخترعت الإتيكيت ووضعت له أصوله، لكن الواقع والدلالات تكذب ذلك، وتؤكد أن النبي صلى الله عليه وسلم سبق فيه فرنسا وأوروبا بقرون. فعلاقة الإتيكيت بالإسلام علاقة وثيقة الصلة، وقد جاء القرآن والسنة يزخران بالأدلة والبراهين على أصالة فن الإتيكيت في الإسلام،
الذي سبق كل التشريعات والقوانين في تأصيل آداب وترسيخ سلوكيات التعامل التي تعرف حديثا باسم الإتيكيت. والإتيكيت هو حسن التصرف واللطف للحصول على احترام الذات وتقدير الآخرين. وسأضرب لكم أيها الإخوة أمثلة من الهدي النبوي ونماذج من سلوك النبي صلى الله عليه وسلم في فن الإتيكيت، حتى لا يكون الكلام ضربا من الإنشاء أو كلاما عاطفيا ليس عليه دليل. والأمثلة والنماذج كثيرة جدا جدا، لكن منها أولا في أدب الطعام الأكل ب3 أصابع. فعن كعب بن مالك رضي الله عنه قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يأكل ب3 أصابع، فإذا فرغ لعقها. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا غلام سم الله وكل بيمينك وكل مما يليك. فالأكل ب3 أصابع يشبه الأكل بالملعقة أو بالشوكة، لأننا نمسكها ب3 أصابع. والعلة من الأكل ب3 وعدم استعمال 4 أو 5 حتى لا تعظم اللقمة وتكبر فيتأذى الجليس. وأما الأكل مما يليك فلا يزعج من يأكل بجانبك ولا يضايقه. ومن آداب الطعام أيضا أن يطعم الرجل زوجته. فعن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إنك لن تنفق نفقة تبتغي بها وجه الله إلا أجرت عليها، حتى ما تجعل في فم امرأتك. أليس كل هذا من الإتيكيت؟ ثانيا في أدبه في البيت. فعن عائشة رضي الله عنها كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل بيته بدأ بالسواك، وكان صلى الله عليه وسلم في مهنة أهله يخيط ثوبه ويخصف نعله ويحلب شاته. ثالثا حديثان فيهما جملة من الآداب. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل سلامة من الناس عليه صدقة، أي كل مفصل من مفاصلك ينبغي أن تقدم عنه صدقة كشكر لهذه النعمة. كل يوم تطلع فيه الشمس تعدل بين 2 صدقة، وتعين الرجل في دابته فتحمله عليها أو ترفع له متاعه صدقة، والكلمة الطيبة صدقة، وبكل خطوة تمشيها إلى الصلاة صدقة، وتميط الأذى عن الطريق صدقة. متفق عليه. وعن أبي ذر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تبسمك في وجه أخيك لك صدقة، وأمرك بالمعروف ونهيك عن المنكر صدقة، وإرشادك الرجل في أرض الضلال لك صدقة، وبصرك للرجل الرديء البصر لك صدقة، وإماطتك الحجر والشوكة والعظم عن الطريق لك صدقة، وإفراغك من دلوك في دلو أخيك لك صدقة. رواه مسلم. أليس كل هذا بالله عليكم من الأدب والإتيكيت؟ رابعا في اللقاء والسلام والجلوس. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: ما من مسلمين يلتقيان فيتصافحان إلا وغفر لهما قبل أن يفترقا. وقال عليه الصلاة والسلام: يسلم الراكب على الماشي، والماشي على القاعد، والقليل على الكثير، والصغير على الكبير. كما نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن الجلوس في الطريق، فقال:
إياكم والجلوس على الطرقات. فقالوا ما لنا بد، إنما هي مجالسنا نتحدث فيها. قال فإذا أبيتم إلا المجالس فأعطوا الطريق حقها. قالوا وما حق الطريق؟ قال غض البصر وكف الأذى ورد السلام وأمر بالمعروف ونهي عن المنكر. أرأيتم أيها الإخوة آدابا أعلى من هذه الآداب؟ خامسا في الهدية قوله صلى الله عليه وسلم تهادوا تحابوا. سادسا في الاستئذان، وفيه 4 أحاديث. فعن أبي موسى رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا استأذن أحدكم 3 فلم يؤذن له فليرجع. وعن عبد الله بن بسر رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أتى باب قوم لم يستقبل الباب من تلقاء وجهه ولكن من ركنه الأيمن أو الأيسر ويقول السلام عليكم، أي لا يقف عند الاستئذان أمام الباب ولكن يقف ناحية اليمين أو اليسار، وذلك حتى لا يكشف عورة البيت. ثالثا عن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا كنتم 3 فلا يتناجى 2 دون الثالث إلا بإذنه فإن ذلك يحزنه، أي يستأذن الجليسان جليسهما الثالث ليتناجيا، أي ليتحدثا حديثا خاصا. 4 عكس الحديث السابق، أي الاستئذان عند الجلوس إلى 2 يتناجيان، أي يجلسان منفردين يتحدثان. قال النبي صلى الله عليه وسلم إذا تناجى 2 فلا تجلس إليهما حتى تستأذنهما. 7 وفي حرصه صلى الله عليه وسلم على شعور الآخرين قال ليس منا من لم يرحم صغيرنا ويوقر كبيرنا. وكان صلى الله عليه وسلم يتحاشى أن يواجه الناس بالعتاب المباشر فيقول ما بال أقوام يفعلون كذا وكذا، بل وأعلى من ذلك وأعمق، فقد اهتم الإسلام بتغيير الكلمة التي فيها مبالغة والكلمة التي تجرح المشاعر وتنقص من القدر والكلمة التي فيها خبث. فعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا يقل أحدكم أطعم ربك وضئ ربك وليقل سيدي ومولاي، ولا يقل أحدكم عبدي وأمتي وليقل فتاي وفتاتي وغلامي. وعن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم لا يقل أحدكم خبثت نفسي ولكن ليقل لقست نفسي، لأن كلمة خبثت كلمة مستبشعة، أما لقست فبمعنى تكدرت وتغيرت. فهل رأيتم أرقى من هذه الأخلاق؟ وخلاصة القول إن الإتيكيت أو الذوق خلق إسلامي وسلوك نبوي أصيل، ومن أراد المزيد فليرجع إلى باب الأدب أو الآداب في أحد كتب الحديث. والله أسأل أن يجعل هذا العمل خالصا لوجهه، وأن يجعله في ميزان حسنات المتكلم والمستمع والمشاهد والمشارك، وأن يكون من العلم الذي ينتفع به. هذا ولا تنسوا إخواني إن أعجبكم هذا المحتوى واستفدتم منه الاشتراك في القناة وشاركوه حتى تشاركوا في الأجر، وتعاونوا على البر والتقوى، واضغطوا على علامة الجرس لتصلكم إشعارات بالحلقات الجديدة، وكذا اضغطوا على علامة الإعجاب لينتشر هذا المحتوى على نطاق واسع. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، وصل اللهم على نبينا محمد، والحمد لله رب العالمين.